دلوقتي هنتكلم عن الزمالك وموضوع بتاع ما الزمالك. بحبش اتكلم على حد وهو مش قاعد. خلاص اتكلم يلا. يلا ما تتكلم عن الزمالك. اتكلم. انت عايزني اتكلم عن الزمالك؟ حضرتك. الزمالك هو القلعه البيضاء طبعا. نادي محترم ابيض بخطين حمر. ان شاء الله باذن الله ينافس السنه الجايه على الدوري، يبقى عندنا دوري حلو كده، الاهلي والزمالك وبيراميدز ينافسوا، واخد بالك، ونلاقي بقى بعض الانديه اللي انا ما بحبش اشوفها بتنافس نلاقيها ما بتنافسش ايه تنزل تحت كده والدنيا تبقى حلوه. شاء من شاء وابى من ابى، واقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اتكلمت عن الزمالك. مش عرفنا يا جماعه، انا بتفرج على انا ما اعرفش حد في الزمالك غير ناصر منسي ودايما بنساه. ناصر منسي الاسطوره. بس هو ما ما تغنيش رجعش الزمالك وما يعرفش حاجه عن الزمالك. عايز اقول حاجه عن الزمالك؟ لا الزمالك بس حلو بس مش عارف عواد؟ مش عارف عواد؟ الحارس عواد. عارفه طبعا، ده بيصد الكره من بره ال 18. ما تعرفش انت الموضوع ده؟ ايوه لما تلعب بره قصاد مين؟ بس هو ما كانش لسه اتولد. اتولدت انت قبله. انت غلبته كده. انت بقى ايه اتولدت بيهم هما الاثنين. ده حاجك والله العظيم اخ. ده انت عليك حاجات يا اخي. جومابيل قسط عبد الو والله. جمابيل محشي وبانيه.